بسم الله الرحمن الرحيم. سلام احبائي، جيتكم بوصفة اليوم اللي هي هذا لو فلان اللي راه داير حالة في مواقع التواصل الاجتماعي، لو فلان فروي. انا في الحق لو فلان ما نبغيش بزاف، بصح قلت بلي فروي بالك غادي نولي ناكله. فوالا، هي كاين عدة وصفات، كاين اللي فيهم بليزيوغ اجو، كاين اللي دايرينها بالمايزينا، كاين اللي دايرينها بكريم ديسير. انا سييت نجيب لكم وصفة هكذا غابيد وفي متناول الجميع. فوالا. فيما يخص لي فروي، ما تتقيدوش بلي فروي اللي انا درتهم، كل وحده دير لي فروي اللي يعجبوها. فوالا، سي لا سيزون دي فريز، يفو بروفيتي. انا كثرت لي فريز هنا باسكو راهم رخاص وراهم بنان. درت دو بانان. فوالا، حتى لي بانان راهم متواجدين بكثره. ودرت ان بتي بو دو بيش او خوخ. هنا كان في هذه اون بواط ان كونسيرف، هذا كان في الدار شريناه، جي بروفيتي حليتها ودرت منها 3 قطع. وتاني لانانا كنت حليتها لطاجين الحلو في نفس اليوم اللي غادي نتقاسمها معكم غدا ان شاء الله. فقلت لي مالا تاني هي ديت منها 2 ولا 3 حبات، قطعتهم هكذا باش نزين بيها وباش هكا يكونوا فيها بليزيوغ غو. كاين تاني شفتهم اللي داروها بالتفاح، كاين اللي داروها بالكيوي. فوالا، كل واحد لو غو تاعه ولا بوغس تاعه. وفوالا، وفيها هادو دو بواط دو هاد الفلان كراميلو رابحه بزاف، شكروه. قلت لكم كاين عده وصفات، بصح هذا اللي شكروه لو بلوس واللي قالوا بلي سي لو ميور. دو فاصون انا الفلان قلت لكم ما عنديش فيه وما نعرفش بزاف لي مارك اللي ملاح واللي ماشي ملاح، مي على حسب ما شفت باسكو بحثت بزاف فيها هاد لا روزيت، هاد التحليه، وشفت بلي شكروه هذا كراميلو رابحه. وفوالا، قال لك هذا فيه هاد الكيس فيه 50 غرام، الوغ كو هما راهم كاتبين 150 غرام. 150 غرام قال لك بيه بالكراميل، ما تتقيدوش بهذيك الكراميل، ما تحسبوهاش. وثاني في هذا شويه هادو القطع البسكوي، هادو قطع بسكوي في الاولى ما كنتش باغي نديرهم، جو با تري فان، بصح من بعد قلت معليش نسي لا ريسيت الاصليه ونشوفوا كي تخرج. فوالا، نجيبو هكذا في اون كاسرول 1 لتر تاع حليب. فوالا، على هذا الشكل موضح. ونزيدو نخويو فيه 50 في 50 كيفي 100 غرام تاع هادو دو بواط تاع فلان كراميلو، باسكو هما دايرين في لابواط ان ساشي بور ان لتر دو لي، مي في لي روسيت اللي شفتهم قالك نو نديرو دو ساشي، يجو ميو، يجو عاقدين، الفلان يجي عاقد ميو. فوالا، قبل ما ندوها على النار هكذا سور لو بلان طرافاي اون اساي دو بيان فويتي باش ما يكونوش عندنا دي غرومو اور فو، على هذا الشكل موضح. ومن بعد بيان سور ندوه على نار متوسطه، ونبقو كيما هكذا نحركو فيه بيان حتى هادوك لي بول سو فورم ويغلي معانا ويعقد تاني شويه نوعا ما، غير شويه. ايوا فوالا، في هاد المرحله اون لو روتير دو فو، نجيبو ان مول كيما راكم تشوفوا، مول تاع موسكوتشو ولا تاع هذا كيك عادي تاع كل يوم. وتاني هذا المول ما تقيدوش به، كل وحده دير لا فورم اللي بغاتها. انا الاولى جافي ايزيتي في هذاك لو مول كيك ريكتانغولار، من بعد قلت في هذه سا سرا بلو براتيك. فوالا، نبدو نحطو في لي فروي تاعنا كيما راكم تشوفوا. بديت انا بلي فريز باسكو نبغيهم بزاف. فوالا، كترت شويه لي فريز باسكو بنان، وفعلا جاو بنان بعد تو مذاق رائع في هذه التحليه تاعنا. من بعد زدت حطيت لي بيش. On essaie de répartir les fruits un peu partout d'une manière égale باش كامل لي بار يجو فيهم هادو لي فروي، ماشي وحده فيها وحده ما فيهاش. ولا هنا راني جيسي دو ريبارتير هادو الخوخ تاعنا. ومن بعد نزيدو نحطو كيما انا هنا حطيت لانانا. فوالا، لانانا كيما راكم تشوفوا درت غير 3 قطع، ماشي حاجه كبيره، جوست هكذا باش يمدوا انغو، وثاني في شكل تاعهم يجي شباب. وبور فينير درت المنن. فوالا، كاين اللي يبغي يقطع البنان، نسيت باش نقول لكم ديروه فيه دو سيترون باش ما يكحلش معاكم. فوالا، كاين اللي يبغي يقطعه رقيق على كيما هكذا، انا بغيت دو غرو مورسو باش كي تنفدو هكذا لا كويار
نحسو بلوغو تاعه. اي بور فينير هادو لي غاليت بيمو ولا نيمبورت كال مارك. هادو انا سي نعاودها ان شاء الله مره اخرى ما نديرهمش، ما عجبنيش بزاف. انا جي غاردي لا روسيت الاصليه، مي لا بروشين فوا ان شاء الله ما نديرهمش، ما عجبنيش بزاف الذوق تاعهم. وفوالا من بعد صفيت هادوك الرغوه اللي تجي من الفوقه في هذيك ديال سو فورم كي يغلي معانا لو فلون. صفيتها مليح باش ما تفسدناش لا فورم تاع الفلون تاعنا. ومن بعد فوالا خويته كامل على هادوك الفواكه، وتاني هادو لي بوتي بور. هنا كان بقى لي شويه منه في لا كاسرول. من بعد فوالا كيما الفلون كلاسيك نخلوه حتى يبرد افون من ندخلوه او فريغو. وما كنتش مطلعه حساباتي بلي غادي يبقى لي الفلون، فما خليتش اسي دو فروي، كان باقي لي غير شويه هادو تاع لي فريز، درتهم في هادو لي كوب او لي فيرين، ودرت عليهم تاني كان بقى لي شويه من هادوك لي بتي بور. فوالا هادو غير زياده جاو هكذا زوج، رفتو لي دو، وتاني هما حطيت عليهم هذاك الفلون المتبقي. Et puis aussi c'est une occasion باش نشوفوا هذا لو فلون جوست مع لي فريز الذوق تاعه كيفاش يجي. كيما انا جيتي كوريوز هكذا ندوقه جوست افيك دي فريز. ومن بعد فوالا نحطو هذا لو فيلم اون بلاستيك افون ما ندخلوه فريغو، يكون اون كونتاكت افيك لو فلون باش ما يكونناش هذيك القشره اللي تجي ماشي شابه، ني با استيتيك، وتاني تفسد المذاق. فوالا اون اساي دو بيان لو ميتر اون كونتاكت بلاستيك مع الفلون تاعنا، وندخلوه للثلاجه لمده ساعتين او اكثر. انا خليته اون جورني حتى لليل باش جبدته. فوالا هنا كنت جبدته من الثلاجه. بيان سور اون اونليف هذاك لو فيلم اون بلاستيك. وتاني نصيحه مزيان كنت مطلعت لهذا الحساب درتها في هذا لو بلاطو، ما درتهاش في اون اسيت باسكو على بالي بلي الفلون يطلق الماء تاعه. ايفيكتيفمون كان طلق الماء تاعه، كون درتها في اون اسيت كون هكا دفقلي. فوالا وهنايا هذا هو الشكل تاعه النهائي. جا استيتيك، جا شباب، نجمو خلوه كيما هكذا كيما راه. وبيسكو هذاك الفلون انايا كراميلو فيه هذيك الكراميل معاه، هكذا زينت بها على الشكل الموضح. جوست هنا شويه غبنتني باسكو كانت الاولى ترو ليكيد، درتها في الكونجيلو جوست بوندون 5 مينوت وعاودت ولات ترو سوليد. مي بون لا في لافير كيما راكم تشوفوا سيتي جولي. بغيت نزيد عليه دي فروي ساك، بعد قلت نو هكذا ندوقوه افيك دي فروي. وهذا هو كان لو ريزولتا فينال. جابني نصح بور لا بروميير فوا نكمل انا لا بارتاي تاع الفلون باسكو فيه بلوس دي فروي كو هو الفلون، نسبنو بلوس الفواكه. نتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم، وتخلوا لي تطبيقاتكم اللي تفرحني بزاف، بعثوها لي على الانستغرام اللي هو ايمان جلو 26. ما تنسونيش بلي بارتاج باللايكات وبلي كومنتير والاشتراك اللي مازال ما التحقتش بالقناه تاعي. نقول لكم صحه فطوركم، ولا الوصفه القادمه ان شاء الله. بسلامه.